Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers plus de la physique et la chimie de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons la page 27. J'applique mes connaissances et j'approfondis mes connaissances. إذن أطبق معارفي وأعمق معارفي. إذن غنبداو ب j'applique mes connaissances. On va commencer par l'exercice 5. فوليوم دان كلي سيتادير غادي نحددو الحجم نتاع هاد لاكلي وهاد لاكلي اسكو سي ان ليكيد او بيان سي ان سوليد بيان سور سي ان سوليد حنا ديجا تعرفنا سابقا وقلنا لي بروبريتي ديال السوليد اذا هذا سي ان سوليد سي با ان ليكيد اذا هنايا بطبيعه الحال هاد لو سوليد هذا واش عنده واحد لا فورم يعني واش عنده واحد لا فورم ريغولي عنده واحد الشكل منتظم لا اذا ما عندوش شكل منتظم باش غنطبقوا فيه الابعاد الرياضيه ديال الطول والعرض وارتفاع ونحسبوا له فوليوم. اذا شنو الحل اللي كنا تعلمنا في التعلمات بانه خصنا نستعملوا لي بروفيت كناخذوا لي بروفيت وكنديروا فيها واحد الليكيد وكنحددوا له فوليوم ديال داك الليكيد ثم من بعد كنبلونجيو هاد لاكلي وكيطلع المستوى ديال داك الليكيد وفي النهايه كنديروا لا ديفيرونس وكنلقاو لو فوليوم ديال لاكلي لو فوليوم ديال لاكلي بيان سور. دونك هادشي اللي غادي نشوفو في هاد ليكزيرسيس. دونك سون لاكلي لو فوليوم ايتي 4 مليلتر. ماذا يعني هذا؟ يعني ان قبل ما نلوحو لاكلي في لي بروفيت كان الفوليوم هنا غنسميوه في 0 ولا في 1. اذا كان عندنا 4 مليلتر قبل ما نلوحو لاكلي، ولكن اون فوا لحنا لاكلي في هاد لي بروفيت صعد الماء حتى وصل لهاد لاخر. دابا لا كيستيون كيلي لو فوليوم في دو لاكلي. دابا من خلال هاد لاخر غادي نحددو لو فوليوم ديال لاكلي. اذا ما هو حجم الساروت؟ لاكلي هي الساروت. دونك لو سانكيام اكزيرسيس. دونك لو فوليوم دو لاكلي de points. Donc, on a le volume de la clé, V est égal. Ou le volume ديال دابا نسميوه V2 و الفوليوم الاخر نسميوه V1. اذا V1 V2 moins V1. à quoi c'est égal V2 V2 هو لو فوليوم ديال دابا. اذا هنا وفي واحد ليكزيرسيس بريسيدون كنا تعلمنا كيفاش كنستخرجوا لو فوليوم من لي بروفيت. اذا هنا كنشوفوا شحال عندنا من تدريجه. عندنا 5. اذا من هنا لهنا عندنا 5 ديال التدريجات. اذا كل تدريجه ومن هنا لهنا عندنا 5 سيتادير كل تدريجه نقدروا ناخذوا واحد. اذا عندنا 5 6 7 8 9 وبما ان هي بين 9 و 10 اذا غادي نقولوا بان لو فوليوم هو 9.5 مليلتر. اذا ها حنا دابا عندنا لو فوليوم انيسيال ديال لو ليكيد وعندنا لو فوليوم فينال الاخير ديال صعود لو ليكيد. اذا غادي ناخذو وغنديرو لا ديفيرونس. دونك عندنا 9.5 موان 4 دونك ايت ايغال 5.5 مليلتر. ماذا يعني هذا؟ ان لو فوليوم ديال لا كلي ايت ايغال 5.5. دونك فوالا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. غنمشيو ليكزيرسيس نيميرو 6. بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 6 غنستعملوا لي ماتيماتيك. هنا غنستعملوا لي ديمونسيون. دونك هنا غنستعملوا الابعاد. علاش؟ لان غادي يعطيونا دي فورم ريغوليي اللي هما لو باراليلوبيبيد لو سيلندر لا سفير لو كوب. دونك هادو حنا ديجا الحصه اللي فاتت تعلمنا كيفاش كنحسبوا لو فوليوم نتاعو. دونك دابا نتايا خلال لي زيكزامان ولا الدوفوار غادي يعطيوك غادي يعطيوك انك تحسب واحد لو فوليوم الشكل ديالو مختلف كما شفنا بالنسبه لاكلي، او لا يعطيوك واحد الشكل منتظم. خصك تكون كتعرف لا ريغل اللي غادي تساعدك على حساب لو فوليوم. دونك اون ديسبوز دان باراليليبيبيد. شنو هو لو باراليليبيبيد؟ هو متوازي المستطيلات. اذا عندنا واحد المتوازي المستطيلات بحال هكا
إذن هذا منتظم ريغولي، ماشي بحال لاكلي. لاكلي ما عندهاش أبعاد، ما نقدروش نحسبوها بالأبعاد. دونك ريكتونغل اون اسيي دون لي ديمونسيون سون لي سويفونت. دونك ها الأبعاد: لا لونغور 3، إذن هذه هي ال كبيرة تساوي 3، لا لارجور ال صغيرة تساوي 2 سنتيمتر بطبيعة الحال، وعندنا لا هوتور اللي هو ارتفاع 1 سنتيمتر. دونك لا بروميير كيسيون: calculer son volume V en centimètres cubes. Donc, بالنسبة l'exercice 6, donc 6, donc on va calculer petit a, donc le volume V ديال من ديال لو باراليليبيبيد. دونك ولكن سنتيمتر كيوب. علاش؟ لان حنا كنعرفوا بان لو فوليوم ثلاثي الابعاد. اذا كيس كون فا فير؟ كنعرفوا بان لو فوليوم ديال لو باراليليبيبيد ديال متوازي المستطيلات ماذا يساوي؟ ال كبيره في ال صغيره في اش مع توافق الوحدات. واش عندنا توافق الوحدات؟ نعم. اذا عندنا سنتيمتر سنتيمتر سنتيمتر. اذا شنو غادي نديرو؟ غنديرو لي كالكول، نضربو الابعاد في بعضها بعض. اذا 3 في 2 في 1، اذا شحال غتعطينا؟ 3 في 2 6، 6 في 1 6، دونك 6 سنتيمتر كيوب. دونك هذا هو لو فوليوم ديال هاد الباراليليبيبيد. دونك بالنسبه لا كيسيون بي: اون فيرس 50 سنتيمتر كيوب دو دون اون ايبروفيت غراديوي. اذا غادي نوضعوا 50 سنتيمتر كيوب من الماء في واحد ليبروفيت غراديوي، واحد ليبروفيت مدرجه. اي اون ني بلاس، دونك اون بلاس يعني غادي نبلاصيو في هاد ليبروفيت هاد لو باراليليبيبيد. يعني هنايا الا بغينا ناخدو ليبروفيت هي هادي مثلا، وغادي ناخدو هداك لو باراليليبيبيد وغادي نلوحوه في لو فوليوم ديال ليبروفيت. ولكن لو فوليوم الاول كان 50 سنتيمتر كيوب. بيان سور مني غنلوحو هذا غادي يصعد لو فوليوم، غاديش يبقى بلاصتو، لان هاد لو سوليد غادي يحتل واحد ليسباس. اذا اوتوماتيكمون الماء غادي يصعد نحو الاعلى. دابا نشوفوا لا كيسيون: لو نيفو دو لو مونت. دونك هما كيقولوا لنا بان مستوى الماء سيصعد. en face de quelle graduation va se trouver la nouvelle surface libre de l'eau. إذا هنا لاحظوا جيدا أنه كيتكلموا على نوفيل سيرفاس، يعني خصنا نشوفوا بعدا لونسيان سيرفاس. هذه هي لونسيان سيرفاس ديال الماء في البداية، ومن بعد صعد الماء وعطانا اون نوفيل سيرفاس. إذا دابا السؤال: شحال هاد لا نوفيل سيرفاس؟ يعني إلى ماذا ستشير لي بروفيت؟ دونك بيان سور كيس كون فا فير؟ عندنا دونك غادي دونك شنو الجواب غيكون؟ لا غرادياسيون تدريجة à laquelle se trouve la nouvelle surface ديال الماء اي. اذا عندنا لو فوليوم ديال الماء كان 50 سنتيمتر كيوب، وبما اننا حنا on a plongé le parallélépipède اللي لو فوليوم نتاعو راه حنا حسبناه ديال الديبي وقلنا بان عنده 6 ديال السنتيمتر كيوب. اذا شنو هي التدريجه اللي غادي تشير ليها لي بروفيت؟ هي 50 سنتيمتر كيوب زائد 6 سنتيمتر كيوب، سيتادير 56 سنتيمتر كيوب. دونك لان خصنا نزيدو ماشي نقصو. دونك هذا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. دونك غادي نمشيو دونك هنايا الا بغينا نزيدو الا كانت عندنا لي بروفيت بالمليليتر دونك غتعطينا لا ميم شوز، دونك 56 مليليتر، لان كما شفنا سابقا في جدول التحويلات ان 56 سنتيمتر كيوب سي لا ميم شوز كو 56 مليليتر، سي لا ميم شوز، لان سنتيمتر كيوب يوافق المليليتر
هذا فوليوم والاخر سعة. Donc on passe à j'approfondis mes connaissances. Donc septièmement, calculer le volume et exprimer le résultat en mètres cubes et en litres. Donc بعدا غادي نحسبو من بعد غادي نحول. Donc عندنا de la classe sachant que sa longueur est 6 mètres, sa largeur 5 mètres et sa hauteur 3 mètres. إذن عندنا واحد لا كلاس حتى هي غادي تكون على شكل باراليبيبيد. هادي لا لارجور، هادي لا لونغور، هادي لا لارجور، هادي لا هوتور. دونك الا بغينا نحسبوا لو فوليوم، لان قالوا لي لو فوليوم، دابا انا اذا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب 6 اللي هو الطول في 5 في 3 وغادي نلقى الريزولتا باش بالمتر كيوب. دونك عندي 5 إلا ضربتها في 6 كتعطينا 30 في 3 90. دونك 90 متر كيوب. ولكن إلا بغيتها بالليتر إذا غادي نمشي لجدول التحويلات وغادي نحط 90 متر كيوب. دونك هادي هي 90 متر كيوب. إلا بغيتها بالليتر خصني نزيد 3 د الأصفار وبالتالي 90000 لتر. Donc, غادي نمشيو l'exercice suivant. D'un ballon de 18 cm de diamètre. إذا عندنا كرة، حنا شفنا القاعدة اللي كنحسبو بها. دونك حنا خصنا ندوا ابليكي الطريقة اللي كنحسبو بها لو فوليوم ديال لاصفير. دونك إلا كانت عندنا واحد لاصفير كرة، لاصفير راه هي الكرة، لو ديامتر نتاعها اللي هو القطر 18 سنتيمتر. 18 سنتيمتر. إذن هاد لو ديامتر هذا من خلاله غادي نحسبو. دابا خصنا نذكرو بلا ريغل. دونك شنو هي لا ريغل اللي كتحسب لينا لو فوليوم ديال لاصفير؟ دونك عندنا في إيت إيكال 4 سور 3 فوا ار فوا ار فوا ار فوا بي. إذن ار حنا عندنا واش عندنا ار؟ لا، حنا عندنا لو ديامتر، عندنا دي. دي هو لو ديامتر كيساوي 18 سنتيمتر. إلا بغينا ار غادي نقسمو 18 على 2، إذا غتعطينا 9 سنتيمتر. ثم عندنا الوحدة هي السنتيمتر، حنا خصنا نحسبو بالمتر. دونك هنا إذا خصني نحول. إذا ار إتيكال كوا 0.09 متر. إذا دابا عاد عندي الحق أنني نحسب. بي كتساوي 3.14 ثابتة. إذا هادو هما اللي غادي يخليوني نحسب. دابا غادي ندير في إتيكال وغندير تطبيق عددي 4 سور 3 فوا 0.09 فوا 0.09 فوا 0.09 فوا 3.14. دونك هاد العملية هادي غادي نستعملو كالكولاتريس وغادي نحسبوها ونشوفو شحال لو فوليوم اون متر. دونك عندنا 0.09 fois 0.09 fois 0.09 fois 3.14 fois 4 divisé par 3. دونك هادشي كيعطينا اون متر. دونك بالمتر كيعطينا 0.003 0.5208 متر كيوب. دونك هذا هو لو فوليوم باش بالمتر كيوب. إذا غادي نكتبوه هنايا إلا قد. دونك عندنا 0، دونك جوج ديال لي 0 3 0 5 208. هادشي إلا بغيناه بالليتر. دونك خصنا جدول التحويلات. إذا جدول التحويلات غناخدو هاد العدد وغادي نحطوه هنا. دونك عندنا 0 0 0 3 0 5 2 0 8. الفاصلة كانت هنا، إذا غنرجعوها هنا وغادي نسوبريميو هاد لي زيرو. إذا غتعطينا 3 فيرغول، إذا 3.05 دونك هذا هو لو فوليوم اون لتر. دونك دان تيوب. إذا هنا كنا كنتكلمو على لو بالون. لو بالون سيت اون سفير. هنا ان تيوب
un tube c'est un cylindre. إذن عبارة عن أسطوانة ayant 2 mètres de longueur et 6 mm de diamètre intérieur. إذن هنا غادي نرسمو السيلندر. إذن دابا هنا غادي نتكلمو على السيلندر يعني الأسطوانة. شحال اش نتاعها؟ اش نتاعها بالمتر 2 متر، ثم لو ديامتر نتاعها 6 المليمتر. دونك هاد لو ديامتر هذا 6 مليمتر. اذا هنا مادام بغينا نحسبوا لو فوليم غادي نطبقوا القاعده. ماذا تساوي القاعده؟ في ايت ايكال كتساوي المساحه نتاع القاعده اللي هي ار فوا ار فوا بي، هذه مساحه القاعده، وغادي نضربوها فوا اش. دونك هذه هي قاعده حساب لو فوليم ديال لو سيلندر. دونك هنايا في ايت ايكال عندنا ار شحال كيساوي؟ ار هذا الدي، حنا بغينا ار، اذا ار غادي يساوي دي على جوج يعني 3 المليمتر، وهذا ار خصنا بالمتر، اذا الا بغيناه بالمتر 0.003 متر. اذا علاش؟ باش يكون عندنا توافق فاش لي زينيتي، خصنا هنا لو متر وهنا لو متر، ما يمكنش هنايا نخدمو بالمليمتر وهنا بالمتر. اذا هنا دابا الا بغينا نطبقوا هادشي شنو غنديرو؟ 0.003 فوا 0.003 فوا 3.14 فوا اش اللي كتساوي 2، والنهايه غنلقاو كلشي بالمتر كيوب. اذا نديرو عمليه حسابيه لهادشي. دونك عندنا 0.003 فوا 0.003 فوا 3.14 فوا 2. اذا النتيجه غادي تكون هي 0.40 56 52. دونك هذا هو لو فوليم اون متر كيب. يعني غادي نكتبو هادشي هنايا. دونك عندنا النتيجه هي 0.40 56 52. دونك هادشي غادي نحولوه للتر. اذا غناخدو ورقه وغنكتبو هنايا عاوتاني عندنا 0.40 56 52. الا بغينا بالليتر اذا غنجيبو الفاصله هنا ونشطبو على هاد الاصفر، اذا غتعطينا 0.056 52 litres. Donc on passe à l'exercice 8. L'épaisseur d'une feuille يعني السمك ديال واحد الورقة. Les mesures des dimensions d'un livre de 400 pages sans couverture sont. Donc هنايا عطاونا لي ديمونسيون ديال هاد الكتاب، هاد لو ليفر. عطاونا لا لونغور وعطاونا لا لارجور وعطاونا ليبيسور. ليبيسور راه هو الارتفاع. دابا لا كيستيون كيل اي ليبيسور دو سو ليفر؟ بيان سور ليبيسور هو 4 سنتيمتر. دونك هادي سيتين كيستيون خرجنا غير من المعطيات. لا دوزيام كيستيون كومبيان ياتيل دو فوي؟ شحال عندنا د لي فوي؟ دونك عطاونا دونك عطاونا 400 باج، يعني شحال د لي فوي؟ 400 sur 2. دونك 400 sur 2. علاش؟ لان خصنا نفرقوا بين لا باج الى فوي. لا فوي كتكون من 2 باج، كل ورقه كتكون من 2 باج. الا خدينا دابا هادي سيت فوي، هادي سيت باج وهادي سيت باج، يعني الا عندنا 400 باج شحال عندنا د لي فوي؟ 200. دونك 200 فوي. دونك هادي لا كيسيون سي. دابا لا كيسيون سي quelle est l'épaisseur d'une feuille؟ دونك دابا بغينا ليبيسور نتاع الفوي. اذا شنو غادي نديرو؟ غناخدو داك 4 سنتيمتر وغادي نقسموها على لو نومبر ديال لي فوي، وغادي نلقاو شحال عندنا. دونك غناخدو عندنا دونك لا كيسيون سي معندناش تما مساحه. دونك l'épaisseur de chaque feuille
دونك شحال عندنا 4 سنتيمتر ليبيسور ديال الكتاب 4 سنتيمتر اون فا ديفيزي بار 200 وغادي تعطينا النتيجه بالسنتيمتر. الا بغينا نحولوها بالمليمتر نحولوها باش تكون باينه شويه. دونك هنايا كتعطينا 0.02 سنتيمتر وإلا بغيناها بالمليمتر 0.2 مليمتر، يعني بحال مليمتر على 5. إلا خدينا دابا المسطرة هذاك المليمتر ديال المسطرة هذا اللي كيفق جوج تدريجات خصنا نقسموه على 5. هذا هو ليبيسور وفعلا معقول، لأن يعني بتعبير آخر إلا خدينا 5 د ليفي غادي يعطيونا 1 مليمتر 5 د ليفي. دونك فوالا بالنسبة لهاد لي دوني سو سون دي دوني بارازيت غير زايدين بغاو غير باش يديرونجيونا بها باش حنا نمشيو نحسبو لو فوليوم ولا شي حاجة بحال هكا. دونك غادي نمشيو دابا ليكزيرسيس 9 d'un récipient à un autre. Donc on transvase le liquide du récipient 1 dans le récipient 2. عندنا واحد الفوليوم واحد الليكيد عنده فوليوم في هاد وغادي نكبوه في هذا، وهنا كنشوفوا واحد الخاصيه من خصائص لي ليكيد ils prennent la forme des récipients qu'ils contiennent. دونك لاحظتوا هنا الشكل ديالو هنا تبدل الشكل لان هذا خاصيه ديال الليكيد. jusqu'à quelle hauteur le liquide montrera-t-il. اذا دابا هنايا بالنسبه للاسطوانه الارتفاع عندنا هو 5 سنتيمتر، واش فورسيمون هنا غيكون 5؟ ليس نيسيسير. دونك هادشي اللي غادي نحسبو. دونك كومون فير بروميير دي شوز غادي نحسبو لو فوليوم هنا شحال هو لو فوليوم. اون فوا نحسبو لو فوليوم هنا غادي نمشيو للباراليل بيبيد وغادي نقلبو على اش. دونك بروميير دي شوز دونك ليكزيرسيس 9 دونك كالكول دونك excusez-moi donc neuvièmement calcul du volume du liquide، يعني غادي نحسبوا الفوليوم نتاع السائل اللي متواجد في هذا دون لو سيلندر اللي كاين في السيلندر. اذا نطبقوا القاعده ديال السيلندر. دونك شنو كيساوي لو فوليوم؟ كيساوي ار كاري فوا اش فوا بي. دونك ار كاري هي ار فوا ار فوا بي فوا اش. ار شحال عندنا؟ ار عندنا 15 سنتيمتر. اذا هنا الوحدات سنتيمتر، اذا غنمشيو في نفس الوحده. اذا 15 غادي نضربوها في 15 في 3.14 في لا هوتور. لا هوتور شحال عندنا؟ اذا لا هوتور عندنا 5 سنتيمتر، لان حنا كنحسبوا لو فوليوم ديال الليكيد ماشي لو فوليوم ديال السيلندر. لو كان عندنا السيلندر كله الحقيقه دونك هنا خصنا ما نخلطوش. دونك 5. دابا غادي نمشيو نشوفوا اون سنتيمتر كيوب شحال عندنا لو فوليوم ديال لو ليكيد. دونك تطبيق عددي عندنا 15 3.14 5. دونك كتعطينا اون سنتيمتر. دونك عندنا 3532.5. دونك هذا هو لو فوليوم ديال الليكيد. دابا غادي نمشيو نحسبوا لا هوتور، لان لا كيسيون راه هي لا هوتور ديال لو ليكيد في هذا الشكل هذا. دونك لا هوتور اش dans le récipient 2. دونك غادي نديرو عندنا هذا سي ان باراليل بيبيد. اذا الفي نتاعو شنو غيساوي؟ ال فوا بوتيت ال فوا اش. وهذا الشيء شنو خصو يساوي؟ خصو يساوي هذا الشيء 3532.5. عندنا هذه وعندنا هذه وما عندناش هذه. اذا هذه غادي نجيبوها من التمرين وهذه من التمرين معطى. غادي يبقى لينا اش. دونك غادي يبقى هو اذا عندنا لا لونغور شحال 8. دونك غنعوضو ال الكبيره ب 8، ال الصغيره نعوضوها ب 4. اش ما عندناش عليه كنقلبو 3532.5. اذا اكوا سيت ايكال اش. اذا اش غتساوي 3532.5 ديفيزي بار 4 في 8 كتعطينا 32 ستادير سور 32.
لأن هذه. إذا نديرو دابا عملية حسابية ونشوفو شحال عندنا اش. إذا ما جاش مضبوط. إذا صاحب التمرين حط التمرين ما حاولش يحط التمرين مدقق. هنا جا اش، دونك اش كيساوي 110.39 تقريبا سنتيمتر. دونك اش راه سي تقريبا ليس بالضبط، لأن مازال أرقام بعض الفاصل هنايا. وبالتالي هنايا راه كنحسبو سي لا لونغور، هادي راه طول ماشي سنتيمتر كيوب، خصنا نفرقو. فوالا، يعني أن هنا الارتفاع 5 سنتيمتر، هنا 110. شنو هو السبب؟ السبب باين، لأن هاد الأسطوانة حيت عندها القطر كبير، داكشي علاش ما ارتفعش الماء بزاف. هنا عندنا ضيق، عندنا غير 4 سنتيمتر، الماء غادي يرتفع بزاف حتى وصل ل 110. Donc voilà tout ce qui concerne la séance. Donc la prochaine fois, on va voir la leçon numéro 4 intitulée la masse des volumes, la masse des solides et des liquides. Donc دابا في هاد الحصة قرينا le volume. La prochaine fois غنشوفو la masse، يعني الكتلة ديال les solides et les liquides. Univers plus de la physique et la chimie.